السلام عليكم. في هذه الحصة ان شاء الله غنحاول نخدم معكم واحد التمرين تطبيقي حول الاتحاد والتقاطع، يعني غيونيون اي لانترسيكسيون. صنتو نكتب لكم التمرين. قال لك عطيك مجموعة ا كتساوي بي على 4 زائد جوج كابي على 5 مع ك ابارتيان ا زد، و عطيك مجموعة بي كتساوي عطيك بي على جوج بلس دو كا بريم دو كا تنسمحو لي دو كا سور 5 افيك كا ابارتيان ا زد. السؤال دابا قالك بين ان ا تقاطع بي كتساوي لونسومبل في كنديرو ليها. ركزوا معايا، نكتبو ليكن اكس عنصرا من ا تقاطع بي. بحال دابا عندك المجموعة ا، هاد المجموعة بي تقاطع غتاخد واحد اكس كينتمي لهاد، وغتلقى داك الاكس كيحقق لك واحد التناقض، واحد كونترابوزي. علاش؟ باش تقول بلي الاكس هذا ما كاين هنا. متفقين؟ ولا تقول اكس زيرو بحال اللي بغيتو، ولا تقول ا صغيره اللي بغيتو. غتقول اي النقط اكس صفر ابارتيان ا تقاطع بي. هذا يعطينا ان اكس زيرو تنتمي الى ا و اكس زيرو تنتمي الى بي. شنو اكس زيرو تنتمي الى ا؟ ها المجموعه معناها ان اكس زيرو غادا تساوي بي على 4 زائد 2 كابي على 5، و اكس زيرو تنتمي الى بي. فين مجموعة بي؟ هاي، يعني اكس زيرو كتساوي بي على جوج 2 كابي على 5. فهنا سمحوا لي الديكلاري مع كتنتمي لزد. ركزوا معايا كندير هاي مع ك تنتمي الى زد، و اكس زيرو شحال كتساوي بي سور 2 بلس 2 كا بي سور 5 افيك كا كتنتمي لزد. نتا دابا في هاد الحالة عندك صحيحة، ولكن سمحوا لي هاد كا تقدر تاخدها هي هاد كا ماشي بالضرورة، هاد كا ماشي بالضرورة تقدر تكون هي هاد كا، هادي ماشي بالضرورة تقدر تكون هادي واحد، ولي تقريبا تقدر تكون عدد آخر. الوغ تي غندير لها كا بريم، ولا ندير هنا كا واحد وهنا كا جوج اللي بغيتو. متفقين؟ شنو هي اكس زيرو كتساوي؟ اكس زيرو كتساوي هادي، و اكس زيرو تساوي هادي، معناه ان هادي تساوي هادي. علاش؟ لحقاش التقاطع بي غيشاركو في عنصر واحد. هل العنصر تاع المجموعة هو هذا مثلا العنصر تاع المجموعة، العنصر تاع المجموعة بي اللي هو هذا غيتشاركو في عنصر واحد. كي غيتشاركو في عنصر واحد معناه ان العنصر تاع المجموعة غيساوي العنصر تاع المجموعة بي. هاي يعني هادي غتساوي هادي. شنو هو العنصر اللي اختاريت انا؟ اكس زيرو اللي كينتمي ا تقاطع بي، يعني اكس زيرو كينتمي او اكس زيرو كينتمي لبي. متفقين؟ هادي وكيف علاش؟ ان بي على 4 بلس 2 كا بي على 5 اش غتساوي بي سور 2 بلس 2 كا بريم بي سور 5. ملي كتوصل كتحاول تجمع هادوك لهادو كا هكا بريم، حاول نجمعوهم بوحدهم. غتكيف لك بي على 4 ناقص بي سور 2، هادي صيفط للطرف الاخر اش كتساوي 2 كا بريم بي سور 5 موان 2 كا بي سور 5. متفقين؟ دابا عافاكم انا نكمل لكم هنا. هادي تقدروا توحدوا لها المقامات، هادي تكافئ، المهم هادي تكافئ هنا لتحت. انا ما كفانيش شي ساعه غنكمل لكم هنا.
وحدنا المقامات، المقام وحدنا هو 4 يعني بي ناقص جوج بي غتولي هاكا. هنا المقام 1 هو 5 يعني خط كسري كبير تحت 5 هنا 2 كا بريم بي موان 2 كا بي. فاهمين حدا معايا فهاد؟ متفقين. بي ناقص جوج بي كتكافئ، خصنا نردو نشوف كيف هي ناقص بي على 4 اش كتساوي جوج باش تعمل جوج بي عامل كا بريم ناقص كا على 5. بي غتختلف مع بي باش عرفتو انا نمسح لكم هادي باش نكمل لكم. شوف اش تكافئ لينا موان بي سور 4. دابا حنا بغينا نجبدو كا بريم ناقص كا، خاص تجبد كا بريم ناقص كا وتحقق بلي واش هي كتنتمي لزد ولا لا. انا نشرح لكم علاش. دابا الهدف تاعك هو خاصك تلقى شي تناقض كي قلت لك. داك التناقض هنا منين غنجبدوه؟ بطبيعة الحال من المجهول اللي عندك كان بريم ناقص كا ديرو بحال انت يلاه غتبدا تفهم. ما فهمتش داك التناقض اللي غتقلب، ما فهمتش داك التناقض. المهم وصلتي ليه درتي في راسك عند بالك تقاطع هما العدد اللي كيشتركوا فيهم نفس العنصر يعني كيكون متساوي. درتي التساوي، ملي درتي التساوي اش قلتي مع راسك؟ غنجمع دوك اللي فيهم عدد بوحدهم واللي فيهم مجهول بوحدهم. متفقين؟ ملي وصلت لهاد المرحله اش كتقول؟ نمسح لكم التصبر باش نقول لكم اش كتقول. مع راسك عندي كابريم شوف مزيان سمحوا لي. عندي كا عنصر كينتمي لاش الأ. اش كتبنا في الاول اش كتبنا كا ينتمي الى زد. ملي كتبنا اكس صفر كتساوي بي على 4 زائد 2 كا بي على 5 كتبنا كا كتساوي زد. و كابريم ملي كتبنا بيك اكس 0 كتساوي بي سور 2 بلس 2 كابريم بي سور 5. كابريم حتى هي كتنتمي لزد. متفقين؟ بما انه كينتميو لزد الو اوتوماتيكمون غتنتج بلي كا بريم ناقص كا كتنتمي حتى هي لزد والفرق حتى هو يكون كينتمي حتى هو لزد. نعطيك مثال كا خوذا 5 كابريم خوذا ناقص 6 5 ناقص شحال ناقص 1 كينتمي لزد. متفقين؟ زد فيها مجموعة الأعداد السالبة والموجبة ولكن ما فيهاش فاصلة، الأعداد اللي ما فيهاش فاصلة. متفقين؟ دابا ملي كتوصل لهاد كتقول دابا انا خصني نجبد هاد كا ناقص كا بريم، هاد كا بريم ناقص كا خاصني نجبدها، خاصني نشوف واش كتنتمي زد ولا لا. متفقين؟ نجبدوها صنت نجبدوها. الضرب بي غتختلف مع بي غتبقى ناقص 1. برافو عليكم. تساوي جوج عامل كا بريم ناقص كا على 5. برافو. درتو كيف؟ ناقص 1 على 4. ركزوا معايا مزيان. هادي هاي الضرب اش كيولي؟ قسم اش كتولي بعدا كينضرب يعني هذا طلع فوق غتولي ناقص 5 والضرب كيولي قسم يعني جات نزلت غتولي 4 في جوج اللي هي 8 كتساوي كا بريم ناقص كا. اش تعطيك؟ كا بريم ناقص كا تتساوي ناقص 5 على 8. ناقص 5 على 8 غدير لا تنتمي الى زد. غدير اذا كا بريم ناقص كا لا تنتمي الى زد. ومنه ا تقاطع بي يساوي لونسومبل في. حقاش لقينا في الاخر التناقض هذا. متفقين دابا ولا لا؟ متفقين اش غتقول؟ قبل ما دير غتقول لنا وهذا يتناقض مع كون اكتب بحق وهذا يتناقض مع كون كا بريم ناقص كا appartient à Z. يعني بالفرنسي غتقول et cet résultat est contraposé avec K prime moins K appartient à Z. contraposé يعني التناقض
et cette résultat يعني هذه النتيجة تتناقض يعني contraposé avec ك بريم ناقص ك كتساوي زد، ولا غتقول تسانتو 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 بالفرنسي باش يكون جملة مفيدة تقول puisque k prime moins k appartient à z, alors le résultat est obtenu est contraposé avec le résultat qui donne اللي هي ناقص كان بريم ناقص ك كتنتمي لزد. صافي غتقول سانتو غتقول بالفرنسي غتقولو puisque k ولا غتقول نيشان غتقولو الناس وصلا غتقولو سيت ريزولتا اي كونترابوزي غتقولو كار k prime moins k كتنتمي لزد. صافي طلع عندك سيت ريزولتا اي كونترابوزي كار k prime ناقص ك كتنتمي لزد، يعني هذه النتيجة متناقضة، يعني سيت ريزولتا اي كونترابوزي. طلع عندك متفقين؟ دابا غنحاول نعطيكم شي تمرين اخر، واحد التمرين تطبيق واحد اخر. قال لك عطاك في التمرين هذا عطاك واحد المجموعات، عطاك مجموعة ا كتساوي بي على 6 زائد ك بي على 3. هكا كتنتمي لزد اخويا، و بي كتساوي moins pi sur 4 plus k pi على 3 avec k appartient à z. قال لك في السؤال الأول قالك مونطري كو أ تقاطع بي كتساوي لونسومبل ديال. هذا هو السؤال الأول. السؤال الثاني قالك ديتيرميني حدد المجموعة ديتيرميني لونسومبل أ اتحاد بي union بي l'intersection avec l'intervalle moins pi sur 2 pi sur 2. لحد دابا هاد السؤال نخليه تنبان ونخدمو معاكم. دابا نخدم معاكم هاد الأول. عقلوا على السؤال اللي كتبت لكم. المهم عقلوا عليه. دابا نشوف السؤال نعاود نتأكد من السؤال الثاني. صافي ياك دابا هادي كنديرو لا كالعادة غنديرو ليكن إكس زيرو عنصرا من أ تقاطع ب. غنكتب لدينا x0 appartient à a تقاطع ب. هذه يكافئ أن x0 ينتمي إلى a و x0 ينتمي إلى ب. هذا اش غيعطينا؟ x0 غتساوي بي سور 6 بلس k بي سور 3 avec k appartient à z et x0 كتساوي و هذه هو كتساوي moins pi sur 4 plus k prime pi sur 3 avec k prime appartient à z. عاقلوا عليا لهاد كي قلت لكم بها بدلت k prime خاصكم ديروها حقا ماشي بالضرورة تكون هي هاد العدد. متفقين؟ اش قصدك؟ كاين نفس العنصر x0 الوغ هادي غتساوي هادي كالعادة بي على 6 بلس k بي على 3 اش غتساوي موان بي سور 4 بلس ك بريم بي سور 3. اذا كالعادة اش غتكافئ لك هادي؟ بي على 6 زائد بي على 4 اش غتساوي ك بريم على 3 بي على 3 ناقص ك بي على 3. دابا نوصل لواحد المقامات هنا المقام واحد هو 6 في 4 شحال؟ هي 24. متفقين؟ دابا 4 بي هي 4 بي زائد 6 بي، هذا 4 بي زائد 6 بي غتساوي مقام واحد هنا هو 3 كابريم. هادي راه كابريم، هادي مقام واحد هو 3 كابريم بي ناقص كابي. وصل عندي. دابا اجي دابا هنا مقام واحد غنكمل لكم هنا يكافئ مقام واحد هو 24 6 4 بي زائد 6 بي شحال؟ هي تساوي بي. اش غادي تساوي؟ هي باش نعمل بي هي بي
عامل. سمحوا لي نمسح هادي. كابريم ناقص، سمحوا لي نمسح هذا على 4 هذا بي على 4. فهمتوني؟ على 3 هذا موان بي على 4. عقلوا على انا ونكتب لكم موان بي على 4. متفقين؟ بي غتختلف مع بي، غتكافئ لك 9 على 24 اش كتساوي كابري موان كا على 3. اش غتكافئ لك 9 على 24 قسم اش كتولي ضرب، يعني 3 نطلع لفوق غتولي سود في 3 على 24 اللي هي 27 على 24 كتساوي كا ناقص كابري. غتقول اذا غتكتب اذا كا ناقص كابري. لا سمحوا لي عافاكم، راه كابري. شوفوا راه بادي بكابري ماشي كا ناقص كابري. سمحوا لي على هاد الخطا، راه كابري. ها كابري. اذا غتكتب اذا كا ناقص كابري. كابري تنعرفوا ناقص كا لا تنتمي الى زد. غتكتب كا 27 على 24 n'appartient pas à Z. غتكتب et puisque K appartient à Z et K' appartient à Z, on trouve que K' moins K appartient à Z. متفقين؟ غتقول le résultat obtenu est contraposé car K' moins K appartient à Z. سلاند. دابا غنحاول ندوز السؤال ب. صافي في السؤال ب. بصح صبروا ندوز السؤال ب. السؤال ب نشوف لكم السؤال باش عطيكم. عطي قالك ديتيرميني لونسومبل، يعني حدد المجموعة أ تقاطع بي. لا تنعرفو اتحاد بي تقاطع موان بي سور دو بي سور دو. اش غتقول؟ ليكن واحد العنصر اكس صفر ينتمي لمجموعة أ اتحاد بي تقاطع موان بي سور دو بي سور دو. دابا هادي غنعاود نكتب، غندير اكس زيرو ابارتيان ا اتحاد بي تقاطع موان بي سور دو بي سور دو. دابا نتوما كتعرفوا واحد القضيه، نقول واحد القاعده نقول لكم في الحصه المقبله ان شاء الله. قاعده كتقول لك مثلا الا كان عندك ا تقاطع بي اتحاد سي كتنشر بهذه كتولي ا تقاطع بي اتحاد ا تقاطع سي. الحصه المقبله ان شاء الله غندوز البرهان تاعها. هذه قاعده خاصكم تكونوا حافظينها. الحصه المقبله ان شاء الله غنحاول ندوز ليها. دابا نشرب هذه غتعطيك في النتيجه اكس صفر. علاش غتنتمي ا تقاطع موان بي سور دو بي سور دو اتحاد بي تقاطع موان بي سور دو بي سور دو. هاد الاتحاد انا غنردو او بحال قلتي لنا كاين اقواس كبار. يعني اش؟ يعني غتبقى استلزام بحال اكس غتكتبوا الاستلزام غتكتبوش حتى الاستلزام اكس زيرو ابارتيان ا تقاطع موان بي سور دو بي سور دو. هاد الاتحاد غنرد او. هاد بحال قلتي لي غنحاول ندير اكس صفر تنتمي لهنا او اكس صفر تنتمي لهنا. شنو هي اكس زيرو؟ كتنتمي لأ اتحاد بي، معنى اكس صفر كتنتمي لأ او اكس صفر تنتمي لبي. راه هي ديرت او اكس صفر غتنتمي لبي تقاطع موان بي سور دو بي سور دو. دابا ركزوا معايا هنا التقاطع شنو غنردو انا هو اش غتعطينا اكس صفر غادا تنتمي لأ و اكس صفر غادا تنتمي لموان بي سور دو بي سور دو، او اكس صفر غتنتمي لبي و اكس صفر غتنتمي لموان بي سور دو بي سور دو.
ما درت حتى بوالو. اي دابا سمحولي مساحة الصبر باش نكمل لكم هنا على قبال هادي. تسالتو ليا عافاكم غنحاول نمسح هاد باش نكمل لكم هنا. التسلسل نحاول نكمل هنا غنحاول ندير هنا نورمالمون التسلسل نهار الامتحان غتحاول تكتب واحد التسلسل. دابا لونسومبل غنشدها غنرومبلاسيه ولونسومبل بي غنشدها غنرومبلاسيه. يعني اكس صفر غادا تساوي سانتو. شوف سانتو هادي بوحدها وهادي بوحدها. هاد اكس صفر اللي كتنتمي لهنا راه كتنتمي في الرتبه الاولى بي، وهاد اكس صفر اللي كتنتمي لهاد المجال راه كتنتمي ل. يعني اكس صفر غتساوي بي على 6 بلس كابي على 3 و بحيث كا ابارتيان ا زيرو و اكس زيرو. شناهي؟ معناه ان اكس صفر محصور بين موان بي سور 2 و بي سور 2. متفقين؟ دابا عافاكم غنحاول نصغر خطي اكس صفر هاديك بي سور 2 قطعا لحقاش عندي محلول بلاصه بي سور 2. هادي او اكس صفر اش غتساوي؟ غتساوي هاد العباره موان بي سور 4 بلس 4 بي سور 3 افيك، ولكن خصني ندير كابري. متفقين؟ ولكن ما غيكفيني اتصافي ندير هادي حتى غنحاول نصغر خطي ونحاول دابا هنا كتكافئ اكس صفر تتساوي بي سير 6 بلس كا بي سور 3 بحيث كا ابارتيان ا زيرو. درت حدا بولو اكس صفر تساوي ايام. وهاد شناهي؟ معناه انه موان بي سور 2 هاي اكس او تساوي هنا بي سور 2. نحط هاد او هاك راه بين قوسين غندير بحال هاي او اكس زيرو اش غتساوي موان بي سور 4 بلس كا بي سور 3. هادي 3 هادي خصني ندير كابرين افيك كابرين كتنتمي زيرو. حقاش دابا هاد كابرين راه ماشي هي هادكا بحال دابا ملي وصلتي له راه بحال دير كابرين بحال دير كا. حقاش عندك او اما هادي او هادي ما عندكش شوا. واش كانت عندك وا كنت غدير كا وكنت غدير لنا كابرين. دابا انت عندك عباره وسطها او. فهمتوني؟ متفقين؟ و غيبقى محصور بين موان بي سور 2 يعني اكس صفر و بي سور 2 وصلها لبي هادي بي سور 2. فهمتوني؟ هادي راه هي هادي. متفقين؟ دابا غنحاول نكملو هنا. اش غتسلزم لك؟ هاد اكس سمحوا لي هذا راه اكس صفر هذا راه اكس صفر. متفقين؟ دابا غتشد هاد اكس صفر خاصك تحاول تحدد هاد المجموعه هادي. شوف خاصك انت دابا فين وصلتي لواحد المرحله اللي انت خاصك تحدد هاد المجموعه هادي. ها هي اطرتها لك وتحدد هاد المجموعه هادي. كي غادي تحددها ما عليك الا تعوض اكس زيرو تعوضها هنا وتلقى قيم كا. راكم كنتو كديروا هذيك العام في حساب مثلث التريغونومتر. متفقين؟ انا نعاودها معكم. غتولي موان بي سور 2 بي سور 6 بلس كا بي سور 3 بي سور 2. لحد دابا مدرت والو. او علاش؟ حقاش عندي هو الوغ ملي يكون عندي هو من حقي نشد اكس صفر نعوض هنا او هاد نشد عاوتاني نعوض هنا. غتولي موان بي سور 2 موان بي سور 4 بلس كا بريم بي سور 3 بي سور 2. طلع عندي تستازي امبليكاسيون تصنت لي هنا خصني نجبد كا وهنا كابري.
كي قلت لكم هنا اش خاصك تجيب كا وهنا كابري. هاد بي سور 6 غتمشي للاطراف الاخرين لان تولي موان بي سور 2 موان بي سور 6 هادي على 6 تاعنا محصورة بين كا بي سور 3 بي سور 2 موان بي سور 6. صلاني نمسح هاد السبورة باش نحاول نكمل لكم هنا. او هنا موان بي سور 2 هذيك غنصيفطو للطرف الاخر بلس بي سور 4 كابري بي سور 3 و بي سور 2 بلس بي سور 4. هنا خصني ندير قطعا هنا او تساوي. دابا نحسب هادي هاي موان بي سور 2 موان بي على 6 المقام 1 و 6. فاش ضربنا جوج عطاتنا صفر 3 تولي موان 3 بي موان بي هي شحال؟ ناقص 3 بي ناقص بي ناقص 4 بي على 6. اجي نختزل هاد ناقص 4 بي ناقص جوج بي على جوج 3 جوج تختزل مع 3 اش تبقى؟ ناقص جوج على 3. هاد جوج غتختزل مع شوف جوج غتختزل مع جوج ماشي مع 3. سمحوا لي حقاش قلت 3 جوج غتختزل مع جوج اش تبقى؟ ناقص جوج بي على 3. هاي بين كا بي على 3 هادي شحال تاهي؟ مقام 1 هنا هو 6 كذلك. اش تولي؟ هاد فاش ضربت تعطاتك 6 كذلك 3 هذا ضرب في 3 تولي 3 بي ناقص بي 3 بي ناقص بي سيدي هي شحال؟ هي جوج بي وجوج مقسوم على 6 هي شحال؟ 6 هي 3 بجوج جوج تختزل مع جوج غتبقى 3. اذا نمشي مع جوج غتبقى لتحت 3. او نجي ولا هنا المقام 1 و 4 فاش ضربتي تعطاتك 4 جوج في جوج هذا ضرب جوج يعني تولي ناقص بي زائد بي جوج فهمتي حقاش ضرب فاش ضربتي تعطاتك 4 في 1 حتى هذا ضرب في 1 ناقص بي زائد بي راه هي ناقص بي كابرين بي على 3 او تساوي هذه ناقص بي ناقص بي على 4. نجيو لهاد مقام 1 و 4 جوج فاش ضربنا عطاتنا 4 في جوج اذا هنا نضربو في جوج غتولي جوج بي زائد بي هي 3 بي. هاي هنا او تساوي هذا راه كابري يعني تولي هنا فاش غنضربو اطراف غنضربو كلشي في 3 هذا ضربه في 3 تبقى ناقص بي كابي هذا ضربه في 3 غتختار 3 هذا ضربه في 3 تبقى بي او نجيو له دابا هنا 3 غتضرب كلشي في 3 غتضرب هنا في 3 غتولي ناقص 3 بي على 4 محصور بين كابري بي ضربت هذه في 3 في 3 ولكن هنا عندي او تساوي هذا على 4 هنا عندي او تساوي هنا 9 بي على 4. دابا نختزل كلشي بي هاد بي غتختزل غنقسم كلشي على بي هاد بي غتقسم ناقسم كلشي على بي غتختزل بي على غتختزل غتولي ناقص جوج محصورة بين كا و 1 صلعني. او هنا اش غتولي ناقص 3 على 4 محصور ركز معايا كابرين و9 على 4 هذا الحد والو خصها تبي فين وصلت ليه ها العبارات اللي وصلت لهم ديرهم بين قوسين بلا ما يتلفوا لي متفقين. دابا غنحاول نمسح الصبور باش نحاول نكمل لكم هنا. بغيت دابا نحدد قيم كا اش غتولي بحيث كا ينتمي الى زد اش غدير مستقيم الطراسي النقط ناقص جوج واحد وطراسي العدد كاين ناقص واحد كاين زيرو كاين واحد.
دابا انت باغي كا غتكون كتساوي ناقص جوج، ولكن ما غتكونش كتساوي واحد. الوغ فين هما الأعداد اللي محصورين بين واحد وجوج؟ كاين زيرو ناقص واحد، وناقص جوج هي غنديكلاريها لحقاش عندي أو تساوي، هادو كاملين غنديكلاريهم أخويا. إذا كا غتولي ناقص جوج، أو كا ناقص واحد، أو كا كتساوي صفر. إذا كا غتولي كتساوي ناقص جوج، أو كا تساوي ناقص واحد، أو كا تساوي صفر، أو جوج كا بريم. 9 على 4 ناقص 3 على 4، غتكتب 9 على 4 في كالكول غتجيك 2.25. غطاسها في المستقيم، هاي نديرو بحال هادي 3، ها جوج، ها واحد، ها زيرو، ها ناقص واحد، ها 2.25 ناقص 3 على 4. ناقص 3 على 4 بلاتي تشوف يكون ناقص 3 مقسوم على 4، غتجيني هنا هي ناقص 0.75. هاي ناقص 0.75 فين تجيني هنا. فين هما القيم؟ غتكون الزيرو والواحد والجوج. فين هما القيم كا بريم ماشي كا بريم؟ هما الزيرو والواحد والجوج. إذا غندير كا بريم غتساوي زيرو، أو كا بريم غتساوي واحد، أو كا بريم غتساوي جوج. صافي دابا ملي جبدت هاد القيم تاع كا وكا بريم غنشد قيم كا ونعوضهم في إكس زيرو، ونشد قيم كا بريم ونعوضهم في إكس زيرو. دابا كا بدنا نعوضها بجوج، غتولي إكس صفر كتساوي اش كتساوي بي على 6 ناقص جوج بي على 3. أو هادي نحسبها في الكالكول إلا بغيت نحسبها، ما بغيتش غنحسبها في الوسيط. هاي بي على 6 ناقص جوج بي على 3. هنا المقام واحد هو 6، إذا بي غتبقى 3 فاش ضربتها في بي في تعطاتك 6، 3 فاش ضربتها تعطاتك 6 في جوج. هادشي غضربها في جوج، ملي تولي بي ناقص 4 بي اللي هي ناقص 3 بي على 6. 3 ملي غتختزل مع 6 شتولي؟ غتبقى هادي 3 بجوج ناقص 3 بي. 3 ملي غتختزل مع 3 غتبقى ناقص بي على جوج. نحطها هنا، نحيد هادي ونحط ناقص بي على جوج. إكس كا كتساوي ناقص واحد، ها هو رومبلاسي هنا، تولي بي على 6 ناقص واحد، كنعوض بناقص واحد هي ناقص بي على 3. ونجي نحسبها بي على 6 ها هي ناقص بي على 3، نحسبها المقام واحد هو 6، غتبقى بي ناقص 3 فاش ضربتها تعطى 6. سمحولي 3 فاش ضربتها تعطاتك 6 في 3، جا نضربها في 3 ناقص 3 بي ناقص 3 بي هي ناقص جوج بي على 6. 6 راه هي 3 بجوج، جوج تختزل مع جوج غتبقى ناقص بي على 3. هاي هادا راه هي ناقص بي، أو كتعوض بزيرو غتبقى إكس زيرو كتساوي بي على 6. دابا جينا لهنا، أو هادو هما القيم الأولانيين. نديرو القيم كابريم نعوضو بزيرو، ها كابريم هي هادي كابريم، هادي راه كابريم غتولي إكس زيرو كتساوي ناقص بي على 4. أو كنعوض بواحد غتجيني إكس زيرو كتساوي ناقص بي على 4 زائد واحد كابريم. واحد كابريم غنعوضها بواحد يعني تولي واحد بي سور طرو اللي هي بي سير طرو. غنحاول نحسبها لي ناقص بي على 4 زائد بي على 3. مقام واحد هو 12، 4 في 3 غدير 3 بي ناقص 3 بي زائد 4 بي. توحيد المقامات اللي قريتو في الكوليج، مقام واحد هو 12 ناقص 3 بي زائد 4 بي هي بي على 12. حيد هادي ونحط في بلاصتها بي على 12 اخويا. فكروا معايا دابا نجيو كابريم نعوضو بجوج، غتولي أو إكس زيرو شحال كتساوي ناقص بي سور 4 بلوس جوج بي سور 3. دابا ما درت والو، شديت كابريم عوضتها بجوج صافي ما درت حتى بوالو. إذا دابا اش غدير؟ غتوحد المقامات تاعي، هاي ناقص بي
على 4 زائد 2 بي سور 3. في واحد المقامات 4 في 3 12. 4 في ضرب 3 عطاتك 12 في 3 ناقص 3 بي زائد 3 في ضرب 3 عطاتك 12 في 4. هادي جوج نضربها في 4 عطاك 8 بي. كنضرب هادي في هادي وهادي في هادي وهادي في هادي. توحيد المقامات اللي قريتهم في الكوليج. نمسح هادي اش غتساوي ناقص 3 بي زائد 8 بي. نكتب بعدا كي لتحت 12 ناقص 3 بي زائد 8 بي شحال؟ هي 5 بي. هي 5 بي. هاي نحاول نحيد هادي ونحط في بلاصتها 5 بي على 12. نمسك الأقواس ياك. وفي الاخر شنو غنكتب؟ في الاخر غنكتب اكس زيرو ابارتيان ا لونسومبل. نبدا بالعدد الصغيور ناقص بي على 4 ناقص بي على 3 ناقص بي على 2 ياك. بي على 12 5 بي على 12 قاس هي صغار من بي على 12. وانا ما عرفتش متاكد وليت تاكدوا فين هي الصغير. بي سور 12 راه صغر من 5 بي سور 12. اذا هنا تكون بي على 12 بحال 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 بحال. انا جاتني حسن افضل رتبها من الصغير للكبير. دابا انا كتبت هادي وهادي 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 بقات لي بي على 6. حسب شحال بقينا 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6 صافي. الوغ لونسومبل ا اتحاد بي تقاطع المجال موان بي سور 2 بي سور 2 واش هو ناقص بي على 4 ناقص بي على 3 ناقص بي على 2 بي على 12. سمحوا لي عافاكم نحاول نعاود نكتب هادي. المجموعة ا اتحاد بي تقاطع ناقص بي سور 2 بي سور 2 غتكون هي اكس صفر. هنا تكون هي ناقص بي على 4 ناقص بي على 3 ناقص بي على 2 بي على 12. 5 بي على 12 بي على 6. صافي وانا سالي. متفقين ولا لا؟ متفقين. بهاد الحصه نكون كتبت معكم بهاد القدر هذا. في الحصه المقبله ان شاء الله غنحاول ندوز لكم بعض الخاصيات وبعض التمارين التطبيقيه ان شاء الله. يلا خليكم دابا في امان الله.